بوحي الله ينطق بالكلام. قمر قمر قمر. الله ب 12 من زينة رمضان شرع زين البيت. ييه شو جايب شهومة؟ بدك تزين زينة رمضان؟ يلا تعال نبلش. يلا حطه حطه. يلا هاي شو الكرتونة؟ كرتونة رمضان. عن جد؟ يلا افتح وتعال نبلش. شو بدك تعمل بهاي؟ هاي بتعمل هون. وين هون؟ ورجيني. يلا. في حرامي هناك، تعالوا يا شرطة بسرعة. واو كتير حلو. هلا شو بدك تعمل؟ واو هدول شو؟ كمان؟ خلصوا ولا لسه؟ يلا حطهم جنب الكرتونة. يلا. يا حلوين، مثل ما شفتوا زينا رمضان وتعالوا معنا عشان أزين. شو هدول؟ هدول عشان أزين المخدات. مزبوط. راحوا المخدات، هلا بدنا أحطهم هون. طبقون. يلا. يلا. يلا مامي. شو؟ طبقون يلا. بدك مساعدة؟ يلا. ما بيوصلوا مع بعض؟ طيب هلا نحط تنتين هون تنتين هون. يلا جيب هاي. هاي هاي شهومة. شوف ماما وين؟ حط قدام الشوفاج. شهومة ليك الشوفاج. ايه هون، ايوه هون. نكملهم مثل ما قلت لك. ايوه هيك تمام، برافو. قوم لنشوفهم، قوم لنشوفهم. واو حلوين. يلا شو هلا بدنا نعمل؟ يلا كمل ماما. شو في كمان؟ في هاي. افتحها لنشوف. شو رأيك؟ حطها هون. ايه. يلا قوم. ساعدتني شافت هدول وهلا بتزينا. يلا. برافو كتير حلوة صارت. حلوة؟ شوف ايتن ايش عم تعمل. ايتي؟ لا. يلا رح تحطه محله؟ يلا بس هيك بدك تاخده شوي على جنب. اساعدك ثواني. ما نظرتها هي جنب الحلال، خلينا اشيلها. مزبوط. يلا تحسن تشيلها؟ لا. يلا رح اجيبها انا. يلا ورجينا شوفي كمان. واو حلو. ماما ايش رايك احطه هون؟ حلوة الفكرة. بتعرف تشغله؟ اجي انا اساعدك ثواني، استنى. ماما هدول كثير حلوين يا. ورجيني. ما مبينين. شوفي حالك. واو كتير حلوين. ورجيني عند الطبوش. كتير حلو. يلا اتركهم هدول بعدين بعلقهم انا، ماشي؟ يلا حطهم هون. يلا طالع كمان ايش في؟ في هذا. ورجيني. واو كتير حلو هذا صحن. ايه. يلا حطه هنيك. شيلها بالايدتين اذا بدك. لا ما عليك. حلو. يلا ورجينا الباقي. ورجينا ورجينا. حلو. يلا هذا فيه. حطه جنبه. ماما كمان. بدي اطالع هذا. ورجيني، قرب قرب ورجينا هي على الكاميرا. ورجينا. حلو. يلا مولوية مامي. يلا لا بلا هون فوق، استنى اشوف. ايه تمام هون حلو. يلا انزل. ايتي مرحبا. لا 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 مو انتي مو انتي. شفتوا؟ يلا كمل. فيديو حدا. يلا. تعال. قرب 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 فرجينا. هذا فيه. طيب شيل ايدك عن راسه نشوفه. كثير حلو هذا صحن. يلا روح حطه. مين هون اخده؟ يلا. يا الله. هون، ايه هون. يلا ورجينا ايش في كمان. لا لا، تعال ساعديني. يلا ها. شوفي. حلو يلا. صحة صحة ايتي صحة. امسك لك يا شهم. يلا اطلع. صحة مامي، صحة صحة ايتي. بلا هون بلا هون شهم، ما بتوصل. طيب انا بحطه. okay يلا انزل. يلا مامي كمل. شو هاد؟ فانوس؟ قول فانوس، فانوس. يلا شو ايتي؟ يلا حطه. كتير حلو. شو ماما؟ wow، هي علكة بدك؟ اعطيها؟ يلا ثواني كمل. يلا ورجينا يا تاتا. حلو اكيد بيشعل ضوء هاد صح؟ ايه. يلا اذا بدك بالاخير بنشغل الاضوية بعد الزينة، ايش رايك؟ يلا حلو. هلا بتاجي بشغلة. شو؟ هي هلا. يلا ركبها. تعرف ولا اجي انا اركبها؟ ساعديني. يلا تعال تعال عندي. حلو يلا انتبه انتبه تصير حادث. طيبة ايتي طيبة. يلا حط الفيل هون، برافو. لا بالعكس ماما ورجيني. ايه بس قربه شوي لقدام مشان يبين. تمام حلو. حط الفيل، شيله هلا، حطه هنيك انا بضبه بعدين. حطه ايه هون بعدين بضبه. يلا تعال كمل. يلا يلا مامي. wow هذا احلى فانوس. تعال ورجينا شو بيعمل. تعال تعال عندي، تعال. يلا شغل ورجيني. wow هذا الضوء حلو. ارجع شوي هيك. ايوه يلا امسكها وارقص. هاي حلوة الغنية، عرفتها؟ هاي رمضان. لرمضان، الزينة لرمضان اساسا. تعال تعال شوي. طف ايه طفيه، طفي كمان الصوت. طلع مكتوب عليه هون آية قرآنية، قل هو الله أحد. ايه. بتعرفها؟ ايه بعرفها. مزبوط. يلا وين بدك تحطه؟ يلا كمل. يلا حطه حطه. ايه اعطيني هاي. هات هاي بزنامة حلوة. وين نحطها؟ نحطها هون. في شي زينة ورجيني، إذا بتوسع هون بنحطها، إذا لسه في ما خرج نحطها هون. ورجيني إيش في كمان. ماما هذا شلال ضوء. طيب حطه ماما، أنا يبقى بطبقه هاد بزبطه. هذول كاسات ماما انت سويها. ايه حطهم على الطاولة هدول مشان بلور ماما، حطهم على الطاولة عشان ما ينكسروا. برافو. طلع لي في شي ضل؟ لا لا. هي الصورة طالعة. كمان في شغلة. ورجيني راسه مطعوج هاد. معه طبلة شهم طلع، بتعرف ليش؟ ما بتعرف ليش معه طبلة؟ مزبوط. ايمت بده يفيقون؟ على السحور مشان ياكلوا قبل ما يأذن، صح؟ مشان يصوموا. بدك تصوم حطه بالارض. بدك تصوم معنا برمضان؟ شهم طلع علي، بدك تصوم معنا برمضان؟ جد؟ مصباح السحري، شو ما بدكم احقق لكم. وصرنا من حدا. رمضان وصلنا من زمان حاطينه. يعني هذا مصباح سحري؟ ايه. يعني اذا واحد اي طلب يطلبه بده يتحقق؟ ايه، لامبورجيني كمان. ايش بده؟ لامبورجيني. اذا بدكم لامبورجيني اطلبوا. حلو. او حبيت. مصاري. بيتغير ضوء كمان؟ ايه. غيره بتعرف؟ لا ما بعرف، ساعديني. ايش صار لونه؟ احمر. ايه رجعت بس تغير مثل محل ما قلت لك لونه. والله. اوه اخيرا ايش صار لونه؟ ايه اصفر. هذا ما هو اصفر. اخضر. مزبوط. هلا هذا هذا اصفر. ايه. اللي قبله كان موف. ده يلا قوم نكمل، قوم حاج يلا. بابا حضرش هتديني الاحلام. ايه طالعهم مامي. يلا. على مهلك يلا. ايتي ايتي ايش معك ماما؟ ايش معك؟ إيه ما ايش معك؟ المرض. شو هاد؟ ائذي ائذي هلا لعفسك. يلا شهومة كمل. هذا كمان عشان تزيين الاحلام. مزبوط. ماما هذا وين بدنا نحطه؟ براسي. عم برقص مو قوم لقلك وين. مثل هذاك. قوم شوف طلع شيل الفيل بالنص. شهومة ما ينكسر. ايه ماما شيله. عمهلك تقيل هذا. عمهلك حطه بالنص. انتي بدك انسة تفهم عليكي. يلا شهومة افتلوا ماما، افتلوا على وشه. ارجيني قربوا قربوا هيك ما مبين، قربوا لقدام كمان كمان قربوا. ماما تعالي الضيافة. يلا إذا بدك مساعدة قلي. بدك؟ ثواني طالع الكيس. طيب ما بتحسن؟ لا لا. إيه، اسحبه. برافو، حطه هون. تعال قرب لهون، قرب لهون. ايه هون اقعد. يلا افتح الكيس. اجي اساعدك ولا بتعرف؟ بعرف بعرف. يلا طالع من الكيس عمهلك، بس إلها غطا، انتبه. ثواني اجي. لا لا. يلا طالعة. حطها جنبك. اوه شو قايتي ماما؟ عن جد؟ يلا شهومة كمل، عمهلك عمهلك ماما. يلا طالع طالع من الكيس. حطها جنبها، انا بطبقها لانه انت غلط هيك عم تطبقها. حطها جنبها. ايه يلا رح اطبقها وبنرجع لهم، ماشي؟ يلا يلا طبقها ماما. شلون بدك بتصير؟ ايش بدك انت؟ الاصفر تحت؟ ايه. بالعكس ماما. ايوه هيك تمام. ماما شيليها انت، خليها واحطها هنيك. تمام يلا يلا ماما، هاي اخر شغله. ايه. يلا ماما شوفي هذا سابق رمضان كريم الضوء. مزبوط. يلا بعلقه انا يبقى، ماشي؟ ايه. يلا حطها وقوم ورجينا شلون هذا الهلال بدك تعمله. يلا. شلون الهلال كابرا تكابرا. خلصنا الزينة، بابا طلع جايب لنا فوانيس وقدمنا الهلال من هون لهون ومشوا معنا أشوف. مش معنا. يلا افتح هون. أوه، لا لا. واو ورجيني. اسحبه اسحبه ما تخاف. طالعه. واو حلو. ايه. كتير حلو صح؟ ايه. يلا حطه، طالع الباقي. هاي طبعا هدية مني لإلك. بوز الهدية ما أحلاها. هذا أخوه الثاني. مزبوط. هذا أصغر منه. يلا طالع أصغر واحد. يا كتير حلو هاد صح؟ ايه. وصغير كتير حلو. انطلق. يلا هلا بنظبطهم، ماشي؟ هلا بنرتب الفوانيس. شهومة طلع علي. بنرتب الفوانيس وبكون خلصت الزينة كلها صح؟ ايه بس بركي في واحد رابع. لا ماما احنا ثلاثة. بنخلص الزينة، بنرتب الفوانيس وبعدين بنصور الزينة كلياتها، okay؟ ايه. هذا كتير حلو. هسه شيله ورجينا اياه. هسه طالع صوت رمضان. هلا بنشغلهم، نحط لهم بطاريات. أشوف النتيجة النهائية. يلا. يلا. يلا ماما تعال نكمل. دوري ماشي. تعال اعطيني اياها. اعطيني الثانية. يلا مامي. خليها خليها معي، عبي انت. هدول ماما، هدول هدول هدول. ايه عبيهم. جيب صحنك لماما. يلا.